أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أدوار لكل افتتاح. كل فيديو في هذه السلسلة هيكون فيه أحد الأدوار التطبيقية على افتتاح معين لكي تخدمك في استخدام الافتتاح أو الدفاع المفضل لديك لو كنت تريد الدراسة الجادة مع المتعة باستخدام محرك البحث جوجل، وتكتب youtube/عصام حمودة، ثم تضغط على رمز القناة وستكون فورا داخلها. انزل لأسفل حتى تجد قسم الافتتاحيات وتختار أفكار افتتاحيات الشطرنج. ستجد فيديو أفكار افتتاحيات الشطرنج مقدمة تمهيدية. هذا الفيديو هام جدا لكي تتعرف على ما هي أفكار افتتاحيات الشطرنج بصفة عامة، وبعد أن تنتهي منه يمكنك المواصلة في رؤية الفيديو. والآن هيا نرى الفيديو. أهلا بالأصدقاء الأعزاء، ما زلنا مع الدفاع الفرنسي، وحنرى في هذا الفيديو تفريع روبنشتاين بين اثنين من نجوم الشطرنج الحالي، ويسلي سو الفلبيني الأصل الأمريكي الجنسية، وفلاديمير أكوبيان الأرميني. وهذا الدور له قصة، فقد التقيا في نفس البطولة من العام السابق، وارتكب ويسلي سو خطأ قانوني، فقد كتب على ورقة التسجيل بعض الملاحظات، واشتكى أكوبيان للحكم الذي أنهى المباراة فورا بفوز أكوبيان. وجاء وقت الصقر في نفس البطولة العام التالي، فهل استطاع ويسلي سو الانتقام أم فاز عليه أكوبيان؟ والآن هيا نتابع هذا الدور الثأري. ويسلي سو بالأبيض أمام فلاديمير أكوبيان في بطولة أمريكا 2016. E4 ب E6، ودي النقلة المميزة للدفاع الفرنسي اللي هو دفاع صلب للغاية ولكنه إلى حد ما سلبي. الأسود بيلعب النقلة E6 عشان يأمن لعب النقلة D4 ويهاجم وسط الأبيض، والأبيض بينتهز فرصة إن الأسود ملعبش E5 وبيلعب D4، وده اللي بنسميه الوسط المثالي. الأبيض له بدائين في الوسط والأسود ليس لديه، لكن الأسود سريعا بيضرب في الوسط بالنقلة D5، بيهدد بأخذ بيدق E4، وبالنقلة دي بيظهر أحد عيوب الدفاع الفرنسي، وهو إذا الأبيض ما أخدش فبيدق E6 هيفضل مكانه لمدة طويلة، وبالتالي هيعطل كثيرا تعبئة فيل المربعات البيضاء. ودلوقتي الأبيض عنده أكتر من اختيار، إما الأخذ على المربع D5 وبكده بيحل مشاكل الأسود لأنه هياخد على هذا المربع، أو ممكن يقدم البيدق إلى المربع E5 وده اللي بنسميه تفريع التقديم، أو ممكن يأجل كل هذه القرارات ويبدأ يعبأ القطع وخاصة حصان الB1. وعنده مكانين، إما يوصل للمربع C3 لكن عيبه إن الأسود بيلعب بيشوب B4 وبيربط الحصان على الملك، أو ممكن يعبأ الحصان عن طريق المربع D2 ودي أفضل بالنسبة للرد على نقلة الأسود بيشوب B4 لأنه هيربط الحصان، لكن الأبيض عنده الرد بلعب C3 وطرد الفيل من هذا المربع. لكن على أي حال سو اختار النقلة نايت C3، وهنا الأسود عنده أكتر من رد، إما لعب البيشوب B4 وربط الحصان وده اللي بنسميه تفريع بينور، أو التكملة المعتادة بنايت F6 وده اللي بنسميه التفريع التقليدي، وبيحفز الأبيض للعب الE5 لطرد الحصان، لكن في نفس الوقت بيغلق الوسط والأسود آمن. والاختيار الثالث هو اللي اختاره أكوبيان وهو D takes E4 وده بيسمى تفريع روبنشتاين، وده الاختيار الأفضل وخاصة للاعبين الذين لا يحبوا التعقيدات والتفريعات الكثيرة. وده بيتلعب سواء كان الحصان على المربع C3 أو كان الحصان على المربع D2، وفي الحالتين الأبيض بياخد نايت تيكس E4 والأسود بيكمل نايت D7
بيحضر للعب النايت اف 6 وطرد الحصان من الوسط، والابيض كمل نايت اف 3 نايت اف 6 طالب الحصان. وهنا الابيض اما يتراجع بالحصان للمربع جي 3، لكن هيبقى معرض لبعض المضايقات ببيدق الاتش 5 اللي بيتقدم لاتش 4 وبيطرد الحصان مره اخرى، وفي نفس الوقت بيدي الفرصه للاسود للعب النقله المحرره سي 5 تحت حمايه الحصان وتحت حمايه الفيل. ولذلك ويسلي ما لعبش النايت جي 3، انما اخذ فورا على مربع اف 6 بكش. وبعد نايت تيكس اف 6 الاسود ما زال بيهدد بلعب النقله سي 5، لكن في هذه الحاله بتبقى فقط تحت حمايه الفيل. وكذلك في تفريع الاسود بيتخلص من فيل المربعات البيضاء بانه يلعب اولا البيشوب دي 7 وبعدين يلعب البيشوب سي 6 ويكسر على المربع اف 3، وكده بيتخلص من اسوأ قطعه لديه وهي فيل المربعات البيضاء. على اي حال سو كمل بالنقله سي 3 وبيدعم بيدق الدي 4، واكوبيان كمل بسي 5 ودلوقتي عاوز ياخد على المربع دي 4، والابيض لما ياخد بيبقى بيدق الدي 4 بيدق معزول اللي احنا بنسميه بيدق الوزير المعزول او بيدق الايزولاني، وده بيكون له بعض فوائد ولكن بيكون له الكثير من العيوب. ولذلك الابيض بيلعب بيشوب بي 3 وبيقوي البيدق وبيعتزم لو حصل تكسير ان ما ياخدش بالبيدق انما ياخد بالفيل. وبالفعل الاسود كمل سي دي 4 والابيض كمل بيشوب تيك سي دي 4، وبكده الابيض تجنب وجود البيدق الايزولاني وفي نفس الوقت تجنب النقله بيشوب بي 4 تشيك لان البيدق بيغلق الوتر. والفيل الابيض حاليا فيل قوي ومركزي وبيسيطر على جزء كبير من الرقعه. والاسود كمل ببيشوب اي 7 بيشوب دي 3. الفيلين الابيض اصبحوا فيلين اقوياء في الوسط ويبدوان في شكل قوي ومنتظرين تبييت الملك في هذا الجناح. والاسود كمل كسل، وهنا الابيض لعب كوين سي 2 وبيكون بطاريه مع الفيل. ودلوقتي الابيض تهديد المباشر هو الاخذ على المربع اف 6 والتخلص من الحصان اللي حامي بيدق الاتش 7. وهنا الابيض بيلعب بيشوب تيكس اتش 7 تشيك وبيفوز ببيدق هام، ولذلك الاسود دافع فورا بالنقله اتش 3. ودلوقتي الابيض له الاختيار بين التبييت في جناح الملك او التبييت في جناح الوزير، وبما ان سو عاوز يكسب فانه اختار ان يبيت في جناح الوزير لانه بكده الدور بياخد شكل اكثر اثاره. ثانيا الابيض بهذا التبييت عنده تهديد في منتهى القوه، هل تستطيع ان تصل الى تهديد الابيض المباشر؟ الابيض بيهدد اولا ببيشوب تيكس اف 6 وبيتخلص من الحصان، وبعد بيشوب تيكس اف 6 بيكمل ببيشوب اتش 7 تشيك بهجوم للملك، وفي نفس الوقت بيكشف هجوم على الوزير والابيض بيفوز بالوزير وبيفوز بالدور. ولذلك الاسود في الموقف ده لابد ان يغادر بالوزير من هذا العمود المزعج ولعب كوين اي 5 بيدافع عن الوزير وفي نفس الوقت بيهاجم بيدق الاي 2 الغير محمي. والابيض مجبر على لعب كينج بي 1 وبيدافع عن البيدق. والاسود كمل بروك دي 8 نايت اي 5. الحصان اخذ موقعه الجيد في الوسط ودلوقتي بيصوب على البيدق الضعيف اف 7، ولكن حاليا البيدق محمي جيدا بالملك. لكن على اي حال الحصان من الصعب طرده من هذا المكان، لان لو الاسود لعب مثلا النايت دي 7 على اساس ان بيهدد باخذ الحصان بيترك حمايه المربع اتش 7، وهنا الابيض هيلعب ببساطه بيشوب اتش 7 تشيك، وبعد الكينج اتش 8 الابيض بيكمل نايت تيكس اف 7 تشيك والكش دي كش مات. ولذلك الاسود ما يقدرش يلعب النايت دي 7 انما كمل بالنقله بيشوب دي 7 وبيهدد ببيشوب بي 5 والتخلص من الفيل المزعج. لكن سو لعب النقله القويه كوين دي 2 وبذلك بيمنع تهديد الاسود ببيشوب بي 5 لانه هياخد الفيل مجانا، وبيصوب على بيدق الاي 6 اللي من المفترض انه هيتم اضعافه اذا قدر ان يضحي الحصان على بيدق الاف 7 بنجاح. والاسود كمل بيشوب سي 6 بيصوب على بيدق الجي 2 بدون حمايه. ودلوقتي لو الابيض حاول يضحي الحصان على المربع اف 7 هتكون نقله سيئه،
لان الاسود هياخد سعيدا كينج تيكس اف 7، والملك اصبح بيحمي بيدا الاي 6، والوزير ما يقدرش ياخده لانه غير محمي، ولذلك الابيض تجاهل تهديد البيدا جي 2 ولعب فورا روك اتش اي 1، ودلوقتي الابيض اصبح بيهدد بالفعل بالتضحيه على المربع اف 7، ولو الملك اخذ الابيض بيكمل بكوين تيكس اي 6 تشيك، والوزير بيكون محمي من الخلف بالرخ. لكن اكوبيان بالطبع منتبه وحضر تكوينه دفاعيه وفي نفس الوقت هجوميه لهذا الموقف، ولعب بكل مكر النقله بيشوب دي 5، بيهدد مع الوزير بالاخذ على المربع اي 2، وبيجبر الابيض على لعب النقله المضعفه سي 4، بيهاجم الفيل لكن في نفس الوقت بيجعل فيل الدي 4 بدون حمايه، وده بالضبط اللي كان عاوزه الاسود لانه كمل سعيدا بيشوب تيكس جي 2 وفاز ببيدا لانه في نفس الوقت بيكشف هجوم من الرخ على الفيل. لكن بهذه النقله بدات الالعاب الناريه، وسو كان محضر له مفاجاه غير ساره بالمره. يا ترى ايه هي نقله سو المفاجاه؟ سو لعب بكل بساطه بيشوب سي 3، الفيل ابتعد عن تهديد الرخ وفي نفس الوقت بيهدد الوزير، لكن الاسود تراجع بالوزير للمربع بي 6 وبيدعم بيدا الاي 6 اللي قد يهدد بواسطه الوزير الابيض. وهنا سو كمل بروك جي 1 طالب الفيل، ودي اول المصاعب اللي بيواجهها الاسود. الفيل لازم يتراجع وفي نفس الوقت هيفتح العمود جي بين الرخ والملك، ولا مانع من التراجع للمربع سي 6. واول عيوب هذا التراجع ان بيمنع حماية الوزير لبيدا الاي 6، لكن الاسود مطمئن لان حاليا الرخ بعيد عن المربع اي 1، ولذلك التضحية على المربع اف 7 فاشلة لان الوزير لن يستطيع اخذ البيدا اي 6 لانه بدون حماية. ولكن سو كان بيحمل مزيدا من الاخبار الغير سارة لاكوبيان وفاجئه بالخبر الاول. يا ترى ايه هو؟ سو كمل بكل بساطة بالتضحية المنتظرة نايت تيكس اف 7. اولا سو استرجع البيدا، ثانيا الملك لابد ان ياخذ الحصان لانه اولا بيهدد الرخ، ثانيا بيهدد بالاخذ على المربع اتش 6 بكش، والاسود لا يستطيع الاخذ لانه مربوط على الرخ، والاسود مجبرا لعب كوين تيكس اف 7. لكن هو مازال مطمئن لان بيدا الاي 6 بيحميه الملك ولا يوجد رخ وراء الوزير لكي يساعده في اخذ البيدا اي 6. لكن هنا سو فاجئه بالخبر الثاني وكان هذا الخبر اشد ايلاما. يا ترى ايه هو؟ سو كمل بالتضحية الثانية الهائلة روك تيكس جي 7 تشيك. الابيض بيضحي بقطعتين في سبيل الفوز ببدائين، وبالطبع الاسود مجبر على اخذ الرخ كينج تيكس جي 7، وبكده بيترك بيدا الاي 6 بدون حماية والابيض اخده. ودلوقتي الاسود بيواجه تهديدين كلاهما اقوى من الاخر. اولا الابيض بيهدد بروك جي 1 تشيك والملك الاسود هيتعرض لهجوم مميت، وثانيا الابيض بيهدد باخذ الفيل بكش، لكن الاهم ان الحصان هيكون بدون حماية ويستطيع الفيل او الوزير اخذه مجانا. وبالطبع اكوبيان لا يستطيع الدفاع عن التهديدين في نفس الوقت، ولذلك كمل كوين تيكس اف 2 بيدافع عن احد التهديدات وبيمنع روك جي 1 تشيك، لكن لا يستطيع الدفاع عن الفيل. لكن على اي حال الوزير مازال بيحمل حصان مع الملك. وسو كمل بالنقلة المعروفة كوين تيكس اي 7 تشيك كينج جي 8، ودلوقتي الجميع منتظر النقلة المعروفة بيشوب تيكس اف 6 وبيهدد بتشيك ميت على المربع جي 7، والاسود لابد ان يضحي بالوزير والابيض بياخده وبيفوز. لكن سو انهى الدور بطريقة اكثر اناقة. يا ترى ايه هي؟ والطريقة اللي استعملها سو في الدور ولعب بيشوب اكس 7 تشيك، والاسود مضطر لاخذ الفيل
وهنا سو لعب كوين جي 7 تشيك ميت، وبوجود الملك الاسود صريع امام الوزير المنتصر تم الصقر لدور العام الماضي وسو خرج منتصرا. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.